السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي بنالتي سبورت، أهلا ومرحبا بكم. دورة ألعاب البحر المتوسط وهران 2022 مباريات كرة القدم. طبعا عندنا مجموعتين، كل مجموعة متكونة من 4 منتخبات يتنافسون سويا للتأهل إلى نصف النهائي الأول والثاني من كل مجموعة. هنتكلم في الفيديو ده عن المجموعة رقم 2 اللي تخصنا كلنا، تواجد فيها كل من منتخباتنا الجزائري وأيضا المغربي في هذه المجموعة رفقة أسبانيا وأيضا منتخب فرنسا. نتائج الجولة الثانية وتصحيح المسار للمنتخب المغربي على حساب نظيره الجزائري بأفضلية الفوز بهدفين مقابل لا شيء والإبقاء على حظوظ التأهل في الجولة الأخيرة القادمة. المنتخب الجزائري بدوره كان فاز على أسبانيا في الجولة الأولى بهدف واحد مقابل لا شيء، بينما المنتخب المغربي كان خسر من فرنسا أيضا بهدف واحد مقابل لا شيء. على ذكر هذه المجموعة، كان عندنا أيضا مباراة تجمع بين منتخبي فرنسا وأسبانيا وانتهت بالتعادل الإيجابي 1-1. عشان يكون موقف هذه المجموعة حاليا بعد نهاية الجولتين الأولى والثانية: فرنسا في الصدارة ب4 نقاط بلس هدف واحد، المغرب في المركز رقم 2 ب3 نقاط وبلس هدف واحد، الجزائر 3 نقاط في المركز رقم 3 عندها ماينس هدف، وأسبانيا أيضا عندها ماينس هدف وبنقطة وحيدة رابع الترتيب والأخير. الجولة رقم 3 الحاسمة لكل من الجزائر والمغرب، المباراة القادمة هتكون يوم الخميس القادم 30 يونيو وفي نفس التوقيت 8 مساء بتوقيت الجزائر وأيضا توقيت المغرب 9 مساء في القاهرة. الجزائر هتستضيف فرنسا والمغرب هتستقبل أسبانيا من أجل المرور إلى نصف النهائي. طبعا كمان أعطيكم نظرة للمجموعة الأولى. واضح جدا هناك ستتأهل إيطاليا في المركز الأول بعد حصولها على 6 نقاط حتى الآن، والمركز الثاني قريب جدا من البرتغال كثاني المجموعة الأولى. طبعا أول المجموعة الثانية اللي بنتكلم هنا عن الجزائر والمغرب سيصطدم بالثاني هناك اللي هو قريب يكون البرتغال، وثاني المجموعة هنا ما بين الجزائر والمغرب أيضا هيصطدم بمنتخب إيطاليا في نصف النهائي. آرائكم وتوقعاتكم في قسم التعليقات، ولا تنسونا من اللايك والشير والاشتراك، وبالتوفيق لكل من منتخباتنا المغربي والجزائري من أجل التأهل عن هذه المجموعة والوصول لنهائي البطولة، بطولة ألعاب البحر المتوسط الجزائر وهران 2022. دمتم في رعاية الله وحفظه.